حصرا. سئمنا منكم يا سارقين، فيا أهل الكراسي ما القضية؟ أأنتم برلمان أم لصوص؟ أأنتم ساسة أم داعشية؟ كشفنا المسرحيات، لذا حذاري أن تعيدوا المسرحية. ريحة بوككم وصلت لسابع جار، وزحاف بطونكم عابر الغربية. ما ردنا التقشف، التقشف كون مو بالنفط لو بالماي، تقشف بالكذب سوونا شوية. ندري البرلمان ريحة بوككم وصلت لسابع جار، وزحاف بطونكم عابر الغربية. ما ردنا التقشف بالنفط والماي، تقشف بالكذب سوونا شوية. ندري البرلمان يضم حقوق الناس، ما ندري بهوت الحرامية. وطن قاع ذهب ما بي الوسط طحين، وطن قاع ذهب ما بي الوسط طحين. شو تعطيني وجهك ابو الماليه؟ ابو الماليه هذا مالاتي مو مالاتي بيك، لا لا. وهالايام التقشف حيله شرعيه. عيني تقشف شغل متقشفين بو يهدوم مو تحسين وضعيه. يصرح لي النفط صافي قبل ونبيع، شا هسه النفط خاب التزوريه. تشد لابنك خطوره وهو بالكاروك، تشد لابنك خطوره وبعده بالكاروك، ورواتب خالتك 200%. بيش اختلف؟ تشد لابنك خطورة وبعده بالكاروك، ورواتب خالتك 200%. بيش اختلف عنك؟ بيش اختلف عنك؟ جابتك بنت شيخ كانت جايبتني منين؟ هندية. عراقي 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 اشتم هدوم وريحة الدليك، العنبر واصل لطرقة التشفية. عراق اشتم هدوم وريحة الدليك، العنبر واصل لطرقة التشفية. اللي يطب البرلمان بغير دولة ثقيل، يطبب له مشروع حكاية شعبية. واحنا البرلمان تقول ابو العطار لا ابو الجايبه مطبب له قونيه. ضيعت لنا جيل من الله لا ينطيك، ضيعت لنا جيل من الله لا ينطيك، وعسلها بعافيتكم دعوه حشديه. تدري ابن الشهيد السنه هدومه صغار، ولازم قبر ابوه يريد عيديه. تدري ام الشهيد شباعت من العوز، باعت ثوبه حتى تجيب الاضحيه. تحتار الارامل كل شهر ما بين بيعت ثوبها وبيعت الزوليه. هم تدري بحضرتك ما براسك خير، عندك علم ما عندك انسانيه. ملت عجايزنا من الدعاوى عليك، اشتفر ذب شي الوقت الغروبيه. وبعد ما راح ندعي الظاهر احنا ركاك، راح نحشم النعمه العراقيه.